واش مازال ما جاش؟ مازال. شتا وليدي دوك يتشمخ وزيد دوك يمرض، والله العظيم غير راني في حيره. يا والناس راهم في ال dessert، لا بعد بالك. انت عليك رشك تخلي عرشك، راني نقول لك وليدك مازال ما جاش ودوك يمرض لي، تقول لي dessert وما dessert، خليني. مليحة هادي، رضا يمرض والسيد دحمان يولي يجري عند الطبيب وعليه يخرج في هاد الشتا. يا سبحان الله، تقول كاع ماشي وليدك. انا نقول لك طول شي واش صرالو، ماشي عوايدو، مداري مع المغرب الاذان هو الاول في الطابله، ها هو c'est pas normal. اي ما نفطروش دوكا، راهو اذن، نستناو حتى يجي هو، انا جات انايا. اعطي الماكلة ال cannibale هذا، اعطي له ياكل. ياكل، انا ني جيعان، نسبق روحي انا نبداو. الحمد لله. كيما انا وليدي شفت قلت لك يمرض، شمخت وليدي، دير لك tisane. ولا واش ناكلو، راني جيعان، خف عليك. شنو هذا؟ هذا على جالكم، واش بك؟ شوف papi papi. Pour ça. Les ananas من كينيا، افريقيا بابا، اليوم نشبعكم بهم. هيا سربي لا يخافي. يلا يلا يلا، رايحين تصحروا، يلا يلا. مالا جيت تمشي من باب الواد حتى لهنايا والكرتونه فوق ظهرك، علاش عليك هاد الشيء يا وليدي؟ سال روحك حسيبه. صاحبي grossiste جاب conteneur يخدم بالجملة باب الواد، عطاني كرتون يكثر خيره. Les ananas يا وليدي ملاح وغاليين، جو من خارج. جو من خارج، وانا على جال les ananas قلع ابي حتى الواكاغوغو. ماشي واكاغوغو، واكادوغو. هذيك هي، يعطيك الصحة، فكرتيني يما. فاش؟ واحد الطفيله صغيرة تبع فيها بعينيها، قتلتني قسمت لي قلبي، عطيت لها شوية. انا عطيت لها طرف. عطيت لها boîte complète. الخير اللي دارو رضا فكرني في الطلابين، بصح تعمرت بهم في الزنق، ماشي عاملين ديباركاو. كيفاش حبيتهم ما يطلبوش يا بابا؟ الاخر فيهم في النهار يصور 300,000. وعلى انت راك شاد لهم la comptabilité. روح نهبط ال boulanger نلقاهم يهبطوا معاهم الصرف ويبدلوهم les billets 300 400 لحقوا حتى ل 500,000. بصح ما تنساش يا عمر يا وليدي، كاين اللي يستاهلوا المعاونه وكاين اللي ما يستاهلوهاش. على بالك طلبه هادي يردوها حرفه، la profession. يطلق راك شوية، يطلق يطلق السبته نتاعك، ياك راح تطرطق. الناس تموت بالجوع، انت راح تموت من كثرة الماكلة. يا لطيف، ما نحب حتى واحد يكسر لي راسي ولا يصدعني، فهمتني؟ surtout كي يكون الشوف فيلم تاعي، اخطيني لوش ربي. تحل ودنيك مليح، اللي عندك بزاف ما نظفتهمش. والعائلة نتاعك اللي لا تتهول. كيفاش؟ ده راح تهول؟ استنى وينك رايح؟ فهمني علاش تهدر وتروح؟ استنى استنى. هذه ما تكون غير خوخه، رايحة وجاية رايحة وجاية، تجي تقعد هنا نحطوها في ال livrée وخلاص. واش دارت لك خوخه مسكينه؟ نهار كامل وانت لسانك قاطع، واش دارت لك؟ في سيدنا رمضان استعقل شوية يا راس. خلاص ما قلت والو، خلاص. واحد جيعان وبردان، طلاب مسكين. يا مالا مزية ومزيه ربي، قعدت لي شوية شربه راهي سخونة، ديها له قول له الحمد الله غالب كليناه، روح ان شاء الله ياك. زيد ديروا شوية مطلوع من الكوزينة. ايه هو كاين، روح. يما كاش كاطو كاش حلوة نبقى نكملوا بها فطورنا. يا حليلي اللي عنده خوخه يخمم على الحلوة، رايحة تجيب لنا طبسي بقلاوه باللوز كيما يحبوا وليدي، غير ما تقلقش روحك. يعطيك الصحة. جدة. راكي تشوفي الناس كيفاش راهم عايشين، شوية شربه وطرف خبز يقولوا الحمد لله، ماشي كيما بقلاوه و les ananas وما مش عارف واش. لا اله الا الله محمد رسول الله. ماينا ما عجبوش ال plat، قال لك لا هكذا ما يزيدش يجي وما تربعوش داوي الخير. يا خا اوه على سعدي وعدي على طلابي تاع خير الزمان بو. ماينا وانا مشتري عندي هذا، قول له ياكل ولا يروح هي. لا لا مانو في سيدنا رمضان بعد تقصح قلبك هكذا، عطيني شوية صرف معليش. هكاك اعطي له 500 وقول له روح يبعدنا. خلينا بدلنا طلاشان. يا قلبي يا حبيبي. طيب لنا شوية تاع لاتيكي كاينه البقلاوه. ها هي ابو كريشه، سمعت باللي جاية بقلاوه. نطيب لك لاتاي بالنعناع كيما العادة، sans problème. الصحة ماما. يا مامي يا مامي، على جالك نطيب لك كلش. يحفظك ماما. Et c'est ma faute. Je l'ai tué. Je suis désolé. À quoi ça sert d'avoir des ailes si on ne peut pas sentir? راني جاي. وش بيك رضا؟ كنت تبكي. لا، واحد l'accident. صحة فطورك. صحة فطورك رضا. على بالك كاين واحد راه مكسل لهنا يا لطيف. هنا؟ قدام الباب. ما عرفتيش هذاك جاي خطبة. مازالك هنا؟ بديت نقص الشتا ما نشوفكش انا، فهمتي؟ طبق ديرك. ما عليه يا وليدي، ما عليه. شوف شكون ولا. اسمع يا ولد، ولا كاش واحد سقس عليا قول لهم بابا راهو مريض ما نخرجش بهاد الشتاء. عمر انا قال لك عليك مش ما كاش مية، دوشه وحده تكفيني. الو oui، شكون؟ صح قرنونو، ça va؟ انتيك bien، ça va الحمد لله. اصبر دقيقة ما تكوبيش. بابا معليش يجي صاحبي اللي يقرا مع قرنونو نريفيزيو les compos، يبات معايا ونريفيزيو. ولا داري اوتيل ما يجيش. قول له اليوم عندنا ضياف، مرة أخرى إن شاء الله. oui قرنونو، هاك على بالك عندنا ضياف ما فيهاش. هيا صح. خالتي جيدة تعيشي نهار كامل هو يزابي، قولي له احنا ما كاينش فيه الشباب. يا رضا وليدي. يرحم بابك ديرها لنا في الجزائر، نهار كامل وانت تزابي تزابي، هما عوايدهم حنا عوايدنا. مسلسل تاع الجزائر ما نشوفوهش، دير. مسلسل لا؟ عباك هذا الفيلم هذا ما كاش كاع. هذا الفيلم جاب 12 اوسكار، 12 اوسكار، ابي فوق الشجرة. او عاودوا ولا هذاك اللصقه هذاك يا صاحبي، على بالي دوك يراطيني الفيلم تاعي. هما ايه اني هنا باش ننظف لك مخك والجسم نتاعك. ما تخافش كيف راح تلاقي غدوه في الاخرة تلاقيهم بالافعال نتاعك. واش من فعل عندك؟ ما عندك والو. بطلوا 500 ويما عطات الشربه والخبز ما قبلهمش. 5 دينار شربه و5 دينار دراهم يا واحد المشحال. علاش طحت عليا هكذا؟ علاه؟ ها؟ علاش طحت عليا هكذا؟ انا المسؤول هذوك الطلابين، انا مسؤول، رجعت كلش فيا. ايا نحبسو نبركاو ما نزيدوش نداوزو خلاص. نسألك سؤال، تحب التفاح الخضر؟ كاش واحد في الدنيا هذه ما يحبش التفاح؟ راك تشوف فيها التفاحة؟ هذه التفاحة تاع تيرونس هيل. يمدها للطفل. شفيت على الفيلم؟ تفاحة هذيك تاع هذاك الفيلم c'est de la fiction. La fiction عندك انت، اما في الحقيقة هادشي حي وباقي. Il suffit de remonter le temps. هاك شد. دي التفاحة تاع تيرونس هيل. شو هاد الريحة؟ ها؟ واش درت لي؟ واش درت لي؟ واش هاد الريحة؟ تقعد فايح هكذا حتى نهار يتنقى قلبك وتنقى مخك. حساس، حساس بالميزان. الميزيرية والفقر تاع الناس. هاك. يا وليدي، يا وليدي دفيتني وفرحتني. ربي يسترك، ربي يسترك ويفتح لك باب الخير. كي تجي رايح الكوبا تاخذ الباب. ما عليه يا وليدي. و5 دينار راح تمشي. يا وليدي دفيتني وفرحتني. ربي يسترك، ربي يسترك ويفتح لك باب الخير. تولي حساس حساس بالميزيرية والفقر تاع الناس. ما عليه يا وليدي، راني رايح. الصورة ويكثر خيرك. نقش روحك غير بالعقل، هيا روحي. يلا يا ربي. جوز مرحبا بك. يكثر خيرك بصح ما رانيش وحدي. كيفاش؟ ما راكش وحدك؟ معايا ال collègue تاعي راهو في واحد الحالة الله لا يوري لك فيها. راك تعرف مع البرد والشتاء، قلت أنا ويلا حبيت يجي جوز الليلة معايا. راه هاد ال collègue تاعك مسعود. مسعود ال collègue تاعك درنا ولات la soupe populaire. جوزو مرحبا بكم. يلا. اسمع، دخلتك للدار فهمتني، باش يكون في علمك ما تحرك ما تبوجي ما تتنفس، فهمتني؟ ما تسكتش. اسمع انت سي خونا هذا راه لينا عرضنا نباتو عنده، ما لا راك تعرف السيرة، ما تزغد ما تهدر. اللي مات بالعقل بالعقل، parce que يمرق لي بابا نجيبها معاكم برا، فهمتني؟ يلا بالعقل يلا يلا. ما تخافش عمر، ما تخافش، انا رضا ما تخافش. اسمع، شتا راهي تصب sans pitié، لقيت زوج طلابين برا اللي دخلتهم، ما تخافش يباتوا معانا، فهمتني؟ على 7 يروحوا، بالك تبيع. والله ما نبيعك، déjà سكارة فيه كيما خلي صاحبي قرنوني يجي réviser معايا. انا réviser معاك ونعاونك ونوقف معاك، خاطيك شغل ما تكسرش كاع راسك. اسمع، وين عم بالك بلي ماشي des criminels؟ des criminels؟ بالك واحد يتحرك ولا يزغد ولا يبوجي، فهمتني؟ والو غدوه صباح بكري لازم تخرجوا، فهمتني؟ هاك ان شاء الله. هيا تصبحوا على خير. صح، كثر خيرك. ماشي رحمه هادي يا مسعود. الدور. واش ما كاين حاجة نتقوتو بها، راني جيعان، راني ميت بالشر. يا واحد المكراشة، أو عندك زهر الليلة ترقد في الدفا فوق مطرح المرة الأولى في حياتك وتزيد تشرط. خلينا عيد رحم باباك، خلينا. اسمع، استغفر مولاك، شهد ورقد، رزق على ربي، خطوة وناكلوه. هيا خلينا نرقدو. بقلاوة هذه شحال تعطش.